السلام عليكم خوتي الجزائريين والجزائريات، هذه تاع رضا. واش راكم؟ ça fait longtemps وحشناكم bon مباشرة من مدينة باريس. كنت نشوف تصاور تاع عزيز بوتفليقة وبن فليس، زعما les deux rivaux. والله العظيم غير عجب وخلاص. اسمع، دوكا جاز ال vote، غيطنا وما كان والو هكذا. انا je le vois d'un autre côté، يعني حب يقول handicapé غلبكم، c'est grave، très grave. حب يقول نتوما tellement ما كاين والو، كان handicapé غلبكم في ال vote. bien sûr مش نهضروا على الهامج وهذوك، انا نقول لك خفاش يقعد خفاش. donc هنا تشوف باللي ما كان والو، باللي الفراغ. voilà هنايا باش راني قاعد في البون برا place de la Boule، هذه واسمها في باريس. je sais pas يعرف ال place de la Boule يقول حاضر هكذا les jeunes. لا لا، اليوم درت فيديو باش نقول لكم برك باللي رانا لاباس رانا بخير علينا، parce que باري هنايا كاين بزاف اللي فوطا بوتفليقه فرنسا، contrairement واش راهم يحكيو لنا صحاب اليوتيوب اللي عايشين في l'étranger. انا جينا هضرنا انا مع الناس، والله بزاف بزاف فوطا بوتفليقه. الناس عياو باش تكسر الراس. قال لك عمى خير معمش، لا لا عمش خير مع plutôt هكذا. هذه هي الجزائر ولات هكذا سايبه وخلاص. اش حبيت نقول يا ربي، ما كان لا فيصل، ما كان لا رضا لا والو. نعيط لكم messagerie، واحد قال لي دوك نعاود لك، ما عاودليش. 007 يضل messagerie voice mail. خاوتي الحمد لله كي راكم بخير، وان شاء الله ماشي هذه هي الاخرى، on va reprendre ان شاء الله النشاط. ياك غيطتوا وذبحتوا ونبحتوا، enfin اش نهضر على الحباب، هضرتوا ودرتوا des mois des mois وحنا غايبين، ما كان والو ياك زعما aucune résistance، ما كان والو. نولوا ان شاء الله نعاودوا نهضروا على امور اللي تنفعنا وتنفع الناس، نعاودوا نولوا لرافع. ذاك النهار مسكين قال لي شفت، قال لي الصح كاع راهو في ال محمد. انا ما فهمتش انا وراه ال rapport ما بين بن فليس وال محمد صلى الله عليه واله وسلم. المهم نعاود نولوا لك خويا رافع هكذا باش تعاود تحلى، تجي هكذا السكايب هكذا دير القلب هكذا وتجي السكايب ونهضروا ونكسروا هكذا. خوتي مع السلامة، et à la prochaine ان شاء الله. نحييكم كاع يتيك كبار وصغار، خفافيش و هاك فاهم. اي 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 الحمد لله راكم بخير، et à la prochaine. هيا مع السلامة.